لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هذا غليظ مثل العرب كلها، واحتمال يغزيني وانا ما عندي عيال. عنده حرمة تنعد بلف زلمة. صبيحة. ها ابويا. تعاي يا النشمية، تعاي. جاي ابويا جاية. تعاي ويبا، غليص ما له امان ويجوز يغزينه نفس ما غزا العرب. هاك هذا سلاح وحرم الحلال، وانتي عندك بألف زلمة. ادعيناك بويا، انا اعلمها. هاي المية حلوة، أنا سوسة. إيه هديت المية خلاص المية. ارجع للنبي، لا خليها صدرك. أفا أنا علمس. يابا يابا نرجع. اصبر يا ولد، تغزي من؟ غليظ راح يخزيني. افا انا بص. ارجع يا ولد محمد، ارجع.